بعض الأحيان يمكن بتشوف لك هذا الرجال انطوائي، هذا ما يبغى يتكلم مع أحد، هذا يحب يقرأ دائما ماسك له كتاب، هذا يحب يضحك، هذا مزعج، هذا والله يا ابو عبد الكريم والله الساعة الصباح صح ولا لا؟ من اول يوم على طول دخلنا لا ببعض. بيختلف عاد، لا ما في نايم، الحين إذا بدل البرنامج انا بشتكي لك والله، صلينا الفجر اليوم. ايوه انسدحنا بالاسره، انا تعبان ما نمت من الفجر، تعرف انا اعمل وكذا يعني. سبحان الله، سبحان الذي خلقني. شفت المهم انا كان بجنبي محمد شو اسمه السوداني، محمد عباس طبعا نام وهو واقف طاح، نام على طول. انام الا طال عمرك عليه الغامدي طن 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 بجنبه عمر العميل. لا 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 اسمع بس، عيد سعود علي الغامدي، ابى افضحهم كلهم قدامك. اسامه الزهراني اول شيء عيد سعود على بالي ما هو ينبع. ايوه ابراهيم النقيب طبعا كبيرهم الذي علمهم الزحف. كبير صالح كان. انا اسمعني تكفى، انا اشتكي لك ابو كريم. انا صايد دبوس. انا رجال. اسمع من الامام من الامام انت امام بس والله من اليوم انت شوف ابو كريم والله دبوس والله دبوس كل شيء يقول. انا دبوس كلمه يخونك طال عمرك. الحين اكبر واحد ما شاء الله ودبوس. مشكله يا ابو كريم. خلنا نسمع كلام وين. المهم نمت غطيت انا، قمت قلت يا اخوان الله يجزاكم خير، فيها الحوش برا يا الله عند المعزه، روحوا العبوا هناك ولا روحوا بيت الحكمه. لا بيت اسمع بيت الحكمه فيه شو اسمه جلسه وكذا. قالوا ايه قال مو نمت انا، قلت ما عليه وانا ما دريت الا واقوم عليهم. قلت اسمع شوف، قلت لو سمحتوا ايوه لو سمحتوا ها نبي ننام. لا والله يا ابو ذا كريم كلهم قالوا ابشر ان شاء الله ابشر على عيني وراسي. وبعدين مين كان عارف الفصل؟ وكلهم قاموا هذا يفوت. انا اكلم اذا بدل بس والله عجبوني اذا بدل برنامج الحين انهم رحموا بيجيهم في الليل ما في ازعاج، في حق البلديه يجيك طراد يدور واحنا موجودين، ما حد يقدر يزعجها. وين ذا؟ منو بلديه؟ فيه طراد بلديه؟ لا حول والله بيكنسكم طراد. ما فيش خصم. هذا وين ما ينام. لا بفراشك مالك. طيب اللي يقوم الليل مثلي يقوم الليل بس ما تزعج احد. استغفر الله بسريع يقوم الليل يروح وين يقوم كذا يمشي. ما في عاد والله. والله ابو عبد الكريم انا اقول رصيد ابراهيم اظن في الليل كله خصم. ابراهيم مين؟ يختمون عنك مشكله. والله ابو عبد الكريم انا وش ذنبي اذا جاي مشترك معنا شاي مثل عبد الرحمن فرج. اسمع احنا شباب نبي ننبسط وشايب يا ابو شايب. المعيدي امس بالليل طبعا ما نام، حاول ينام الصبح. اول ما جيت قال كذا لا والله نايم وهو يمشي وهو نايم. وياسر عباس يا عباس بن فراس خلاص منتهي يقرا كتاب. لكن المعيدي ينام وهو يمشي. يا اخي انت الى متى؟ اقول ابو عبد والله بامانه صراحه يعني انا صراحه اول مره اشوفهم نايمين اشكالهم اللي نايم قايل كذا فقلت لا انت اخر واحد اتكلم ابو عبد الكريم اخر واحد يتكلم عن الاشكال. دقيقه يا شباب. ايوه ليش في مسكين على اسامه زراني. لا اسامه نايم بس ابو عبد الكريم اخر من يتكلم عن اشكال النوم. في ناس كذا اليفين حلو وفي ناس كذا. ليش ابو عبد الكريم لو شوف اشكالهم ليش يا ابو عبد الكريم معاقين وبرنامج رصيدك والشخير محمد عباس مشترك مش نايم كذا كلنا مصدوم محمد عباس. بس صراحه الشخير يا ابو عبد الكريم خلف مفاجاه. فجر في مفاجاه. شوف اسمع والله تغمز ولا ما تغمز؟ هذا الشخير المعيدي راح على اسامه الزهراني. هلا والله. سلام ورحمه الله وبركاته. غمز ولا ما تغمز؟ هذا اول شيء خلينا نشوف الموضوع. شخير على الدورة خشبي. وش الموضوع؟ هذا الان الشخير هذا الان شخير شو اسمه؟ يا والله ذا المعيدي والله نايم جنبي والله العظيم. انا يا سام اعرفه انا مايد صراحه مايد. سمع نسمع. لا اسامه يا جماعه
قطار ما جاء. دقيقة أول شيء أبو عبد الكريم أول شيء هذا مقطع فيديو صور عبد الله الخشرمي وهو نايم. هذا شخير خلينا نسمع. أبو عبد الكريم واحد عشان نسمع. أنا بتكلم والله. أمس أبو عبد الكريم كم مشترك موجود؟ 13 واحد 9 منهم يشاخرون. أول مشاخر بداية في الراجل. هذا الموضوع اللي أنا طيب. اسمع كل الشباب يشاخرون. فيني طال عمرك كله. خلينا نسمع. اسمع خلينا نتكلم. يا شباب ارجع راسك شوي. أول شيء واحد المجلس عبد الرحمن فراج كان يشاخر في الناس البداية يسمعونا بس. لأنه هو أول واحد نام وشاخر. يا ابو عبد الكريم. طبعا ابو عبد الشباب الكريم اسمع. بتكلم اسمع لا قطعني ابراهيم العيدي عندك صوت وصوره طالع مسجل. لحظة خلينا نتكلم. يا اخي احنا كلنا طلع عشان ممكن كلنا نطلع اصوات بس مو بصوت دبابه دقيقة مو بصوت طياره جنبه. اسلم اول شيء ابو عبد الكريم مره حلو مره حلو. لا مره حلو صراحة وانا انا أحسن من جبهة دايم. دافع عنه صراحة لانه كان يشاخر والشباب يقولوا سجلونه عرفت؟ قلت لا تسجلونه والله انا اشهد قالت على عبد الرحمن. لا شخيرة هذا شخير والله انا حبيبي يا اخي والله اللي مع اسامة يا شخير حبيبي. بعدين ما ادري من المشتركين ياسر او لا مو بياسر واحد مشتركين كان يشاخر فكان ابراهيم النقيب يعني لازم خلاص اقول واحد من اخواني كراهه كلمه مشتركين. كل نص المشتركين اخواني ابراهيم ابراهيم انا اصدقك من الشقه. ايوه انا تصدقني ايوه ايش قالوا قالوا ايوه علمني خليه ايش قالوا عندك دبوسين انا علمني. جاء ابراهيم النقيب طال عمرك عرفت كيف؟ جاء قال شوف تحدوني اخليه معي شاخر يقصد اول شيء الفراج. الفراج كان شخيره يعني فني. لا كانوا في اثنين صراحه. انا يا اخوي صغيري نغمه. ايوه نغمه قال لي كذا عرفت نغمه واتساب ذي. كان شاخر ابو كريم كذا. قال ابراهيم تحدوني اخليه ما يشاخر. لا يطلع طبقه يطلع. ايه لا قال ما يشاخر. خلي علمي ترى هذا ما شاء الله قلت انا يجيب المعلومه. ايوه قلت انا ايه اتحدى قلنا احنا ايه اتحداك. قال كيف اشتغل اللي جنبه. والله عدها ثاني مره واحد طلع هارموني والثاني جواب. المودي بالله اللي اذى الناس. انت والله طيب اسمعني يا شباب واحد يا شباب يا شباب واحد يا شباب. يا شباب هذا من هذا؟ خلوا الصوت واضح. طاير ده من خلوا هذا؟ الصوت واضح. هذا علي غامدي. ايه علي. شوف يعلم الله. شوف اسمع يا ابو عبد الكريم يشهد الله على كلامي. نايمين وقمت انا طبعا يعني انا نمت قبلهم وقمت الصباح. انت العاقل. احاول اقومهم اقسم بالله شوف احلف لك بالله والله تاخرنا ان الصف اللي جنبي كلهم يشاخرون. الحمد لله انا ماني في كل لحظه بدون ذكر اسماء الشباب كلهم يشاخرون بس اني انا ما الومهم لانه ابنائي الصغار. عرفت عليهم ابو عبد الكريم لازم ارحمهم. اما البيدي لا اسمع واحد يتكلم. ما قطعتك عبد الرحمن ما قطعتك انا ما كلمة واحدة. دقيقة اما المعيدي والله الذي لا اله غيره نايم في الزاويه ابراهيم وطبعا شفت تشرب شفت فوق وشلون طايحه. هذا تست ابو عبد الكريم طبعا انا شفت شخرون صب لهم والله من باب احسان الظن في نفسي قلت لهم شباب ترى انا اذا شخت اعرف اني تعبان انا ما انام الصبح. شكله برا انا بعرف الاسرار اللي صار. احنا عندنا وقت معين ننام انا نمت الصبح. كذا باخذ المعلومه من وين؟ الساعه 8 نمنا احنا. حبيبي ابراهيم تبغى باخذ المعلومه؟ ها؟ الان باخذ المعلومه من؟ انا بتكلم. لا يا حبيبي لا صراحه المعلومه باخذها من مين؟ مين؟ من عمر. طب دقيقه لا عمر اول واحد عمر النوم في جيبك. عمر اول واحد نام. يبغى يسكر طبعا عمر الساعه 8 بالليل نام. يبغى عمر. يسكر ما راح يخليك حاضر يا شباب. صلي على محمد. يا حبيبي نملة. يلا هو النوم كل واحد بخصوص حريته كل واحد ياخذ حرية نعم ويحكي. خليه يتكلم نسمع هو ما تكلم خليه يتكلم معنا. لكن نلوث كلكم خليه من جانب انساني من جانب كل شخص يعني مثل ما تذوق النوم ما متعود ينام بالليل ويسهر الى الصباح يا سلام كلام جميل. يتعب صح. يرهق. قلت يا جماعه انا ما شاخر الا اذا انا تعبان. خليه يتكلم. خلاص ابراهيم خليه يكمل. فهي هذه
يعني الواحد إذا قد متعود على السهر الليل وينام الصباح. ابراهيم وش رايك اشيل لوزه وحطه عندك وتكلم عنه؟ لا ما تكلم، خليه يتكلم. تفضل. لا لا والله لا والله تفضل. قوية ايوه. لا والله تفضل مرة يا ابراهيم. والله ما قطعته. خليه يتكلم يا والله اسمعوا يتكلم اسوي كذا يا حبيبي. الله يخليك الله يخليك. ابشر. تفضل استاذ احمد. صلى على محمد. فهي كل شخص سبحان الله نحن حرية في هذا المكان، الواحد يضحك ويرتاح ويجلس وأيضا الألفة والمحبة زين. لكن أمس صادفني موقف إني ما نمت. وشلون علمنا؟ من قبل عطنا بداية الموقف. الزكام، سبب الزكام تأثرنا بالزكام والجو البارد، ونحب نضحك مرة نفلها ما يحتاج. ايش دخل الزكام؟ ايه ايش دخل الزكام بالضحك؟ الزكام اصلا لما انا تفضل. فالزكام هو ضروري يعني الواحد ما يتنسم ولا ابو سعود. لا يا حبيبي والله العالم معدومه مره. الله انا ابغى اجيب شيخ يقرا عليكم كلكم. يا عمر لا والله مو مضبوط مره. الحين بناخذ كلام الصدق من عيد. مين اللي يسوي مشاكل انت في الاخر الليل؟ والله بقول لك تفضل. يا رجال عيد عيد يلا اعطينا عيد. عيد اغمى عليه امس. ابو عبد الكريم. نعم. الشباب صراحه في بعضهم ناموا بدري يا سلام. وبعضهم قاعدين يطقطقون مين على بعض. المزعج منه؟ المزعج ما في غيره. معروف نعم. ازعجنا ازعاج. ليش؟ الصلاة يصحي لي يقول قوموا صلوا. حكم الصلاة. هو واحد بس معيدي والله معيدي يصحيني يقول قوموا صلوا عقب الصلاة. انت وش سؤالك؟ المزعج والله العظيم اللي القرشي وعبد الرحمن الفراج والعباس هذول المزعجين. شو اسمه محمد عباس هذول كانوا نايمين. شغل معك يا حبيبي. لا اي جزاك الله خير. مو مزعجين شغل معك. هذول نايمين والله. جزاك الله خير. فدخلنا عليهم سوينا ازعاج كذا وتعرف ترتيب ابو عبد الكريم الشباب. نعم. جيت انام الشباب اللي باقيين ما ناموا فسووا ازعاج. انا الحين حسيت بالنايمين يوم دخلنا احنا. خلاص هذه توبه انا اعلنها توبه قدامكم كلكم. ما سوي ازعاج. ما سوي ازعاج. بيض الله وجهك كفو. يعني ما سويت يؤوب ويرجع. والله انا حسيت والله بهذا النايمين. متعبه. والله انا اموري طيبه. عبد الرحمن وش العمل ذاك يا عبد الرحمن؟ ما فراج وش ذاك عيد. العمل ذاك وش هو ذاك؟ ابو سعود في غرض لك سم. اللي كنت اللي معروف لك انت اول وش اسمه؟